من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنين والقانتين إن المسلمين والمؤمنين والقانتين والصادقين بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. بسم الله إن المسلمين والمسلمات
بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. إن المسلمين والمؤمنين والمؤمنات سبحان الله. والقانتين والصادقين والصادقات. سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. والصادقين والصابرين والخاشعين والخاشعات.
والخاشعين والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والخاشعين والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات
Subhanallah. والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا. Subhanallah. والذاكرات أعد الله لهم مغفرة